تريد تلبس نعالك؟ وين راح تروح؟ بالتوك توك. قول توك توك. شنو التوك؟ ولك توك توك اسمه. وين رايح انت بالتوك توك؟ وين رايح للسوق؟ شو يسوي بالسوق؟ جعفر راح ويا بيبي. انت شو تسوي بالسوق؟ انت شو تسوي بالسوق؟ تاكل؟ ايش تاكل؟ عم؟ يلا يلا روح بس حالك، يلا افتح نعال، افتح النعال، شنو؟ افتح الباب. الله، هذا شنو هذا الحذاء الحلو؟ حسين لبسك اياه؟ اخوك الصغيراني؟ ولا كان ابوك اسمه بابا وخر ايدك. اي عافية. اقول لك ها شنو ملابسك الحلوة؟ ماما جابت لك اياهن؟ لا والله خبلن. اوه هسه انت وين راح تروح؟ بالتوك توك. قول توك توك. قول جعفر راح ويا بيبي. شنو؟ جعفر بيبي؟ يلا هسه خلينا نروح وناكل. شو ناكل هناك؟ دوردرمه؟ قول دوردرمه. لك مو توك، دوردرمه، دوردرمه. يلا يلا okay، سوي له okay. يلا نروح، يلا نمشي. لا يلا كض اليد هاي. ها شنو هاي؟ يلا امشي، يلا يلا وقفوا بالتوك توك، اجر لنا توك توك. يلا امشي. تعال منا منا. دي يلا شنو التوك؟ اشر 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 بيدك. اعطيني يده، اعطيني يده. يلا قل له بالتوك توك وقف. وين النوش؟ ها انت وين صاعد؟ شو اسمه؟ توك؟ صاعد بالتوك؟ يلا تشلب تشلب يا توك. عافية عافية. انت شو اسمك؟ جعفر. أوه. بعد وين النوش؟ لا توقع. يلا تعال قاعد يمي، تعال. شنو هاي لازم ايدي؟ ليش تخاف؟ ليش تخاف؟ شنو ها؟ اشتريت نفاخة؟ يلا تعال نشتري نفاخة. شدي لها للطير، شدي لها على ايده. وقف خلي اشد لك اياها ننوش. الله، شنو هاي الطيارة؟ يلا هدها هدها هدها، لا تخاف، هدها. الله، هم ننوش، باع علي باع علي باع علي، منتهي. ها حلوة؟ دباوع لك ننوش، ننوش راح اخذها، اخذها؟ مال داده؟ شو تريد؟ شو تريد؟ دور درمة تريد؟ صبحية لو العصرية؟ دي باكل. هيك وقت نصبنا غرابة. نفس هاي؟ يلا دبوا عليه. ها؟ هاي نفس هاي راح تطير، راح تطير. زمها زمها زمها. شنو هاي النفاخة الحلوة؟ ماشي يلا. هو صدق احسن بس ماكو مرض. لا لا. ها شلونها؟ خليت بالاكل. اوكي؟ طيبة؟ زمها لك؟ افكها؟ عاد انت باوع، انت تشتري وانا ابتلي؟ باو علي. اكلت موطه؟ طيبة؟ باو علي باو علي. شو اجيب لك بعد؟ شو تريد؟ موزة؟ انت تحب الموز؟ ها مات من والله والله. هاي شنو هاي؟ زمها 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 زمها. والله خلاص اصورك انت وياها؟ يوه هاي كبيرة هاي. لا طارت. هاي انت طيرتها؟ ها؟ تخبل. لا لا تهدها، لا تهدها تطير. لا لا تهدها تطير. يلا مشينا يلا. الله، لا لا تطيرها، لا تطيرها. اصعد بالسيارة، هاي مو مالتنا. هاي مو سيارتنا. بشو نروح نسوي اليد عمود اشتري لك موز. لا، ليش تطيرها؟ ليش؟ طيرها تريد؟ يلا هدها هدها هدها. قلبه ما ينطي. يلا تعال، يلا خلينا نروح. تعبت؟ يعني انت تتعب وانا اشيلك؟ ما يصير. انت ليش ما تمشي؟ انت ليش ما تمشي مثلنا؟ شنو هاي؟ سيارة؟